يلا يلا يا جيران، يلا يلا. بتحبيه؟ ابعت له حمى ان شاء الله. لمي؟ للبصل، حرق لي عيوني. وانا كمان. لك ارجعي اختي ارجعي، لك في واحد كاشفنا، ارجعي. شو بكون؟ ما بعرف، في واحد واقف على سطوحه وكاشف بيتنا. منو هاد؟ ما بعرف، يخرب بيته رعبني. يلا يلا وينكن يا مو؟ اطلع شوف مين على السطوح، طلع بدون لاحم ولا دستور على ليل الناموس. أبو بدر، لك شو عم تسوي على السطوح أبو بدر؟ عم صلح المزراب سيد عصام. لك شلون تطلع بدون ما تقول يا الله؟ أنا لك يخرب بيتك لساتك واقف. ولك انزل، لك انزل، انزل أنا بفرجيك يا كلب يا واطي، انزل. لك يلا، لك اطلع يا كلب يا بدر، لك يا واطي اطلع. شوفي لك الكلب أبو بدر طلع على السطوح وكشف حريم البيت بالقرعة. لك شو عم تحكي؟ لك اطلع يا كلب يا بدر، لك يا واطي اطلع. ولك بتعرف شو ديتا هي يا واطي؟ ولك هي ديتا. انت ما سمعتيني عم قول يا الله؟ انا سمعتك، بس يمكن حريم ما سمعوك. ولي على هالقلقة، ولي على قمتي، ما بدك تطلع يا حريمة؟ والله كسر الباب والله، ولك أسع هيك. شو هاد؟ هدي حالك يا ابو عصام، هدي حالك. وهلا وين ابو بدر؟ عصيان ببيت الواطي، لك مو سرج يطلع، خايف ياكل قتله من عصام معتز. روح اسبقني لاحق، امرك عقيد، اتركني يا ابو شهاب. شوف انا ابو عصام، خليني روح. شوف انا ابو عصام رايحين سوا، طول لي بالك. شرف، ما بدك تطلع يا حريمة؟ والله لكسر الباب والله، ولك هسه هيك. معتز، خلي هذا بدر، عندي علم. افردوا هيك. اطلع بدر اطلع. ما راح اطلع عقيد، ما راح اطلع هلا. انا ابو شهاب وعم لك اطلع. الله وكيلك يا عقيد، قلت يا الله، يشهد علي ربي اني قلت يا الله. اطلع بدر اطلع، عيب عليك هيك متخبي مثل الحريمات، اطلع. هلا بيهجموا علي عقيد؟ لا ما حدا بيهجم عليك وانا حاضر. ايه عقيد بأمرك انا. تعال معي. معتز عصام، شرفوا معي كمان انتو اثنين. تفضل صهري.